Donc l'équipe sur la Netmise, de nouveau projet. Nouveau projet جديد. لازم ال projet هو الاول لازم كيو اللي عنده contrat تاع الاكسجين خلاص. تاع الاكسجين. اكسجين. لا دير الاكسجين دير new document. هو ال forme. Eclipse ولا NetBeans ديروا nouveau Java project. هو ال forme document. Nouveau Java project. Parce que ماشي ما فهمتش من غير NetBeans. زعما كيف تدير ما عرفتش نديرو les tests. نديرو projet جديد. Donc راح نديرو projet Java جديد سموه TP 1 TP 7. لا في Eclipse هي normalement Eclipse شوية خفيف مش كيما NetBeans. معليش اذا NetBeans ما كانش مشكل. ديروا nouveau Java project وسموه TP 1 سماء ولا TP. هنا نبدا تقول هكا تكريو nouveau projet. راه projet vide. في ال projet هذا دير Java project. سمو TP. في ال projet هذا في ال dossier اسمه src. في ال projet جديد في فيتو كاين dossier src يعني فيه source. كاين source كاين dossier src يعني source. ثم new document XML new. إذا ما لقيتوش document XML روحوا ل other. Other معناتها normalement يخرج لك. Projet فارغ مع ال projet هذا هو ما علمش واش راح يكون فيه. Projet فارغ ثم حطوا new. XML file fichier XML. ال fichier XML تاعكم واش راح تسموه؟ مثل اسم ال fichier تاعكم واش راح تسموه؟ سموه P، سموه P.xml. عطوا الاسم P.xml، مش obligé بصح تقدروا تسموه. Normalement تسموه P.xml. هذه واش راح دير انت؟ شنو هذا؟ Éditeur. ما عندكش Eclipse؟ ما عنديش. NetBeans. ما عنديش. عندك حتى اكسجين. عندي Sublime. Éditeur تاع XML. هذا ثاني éditeur تاع XML، هذا الخروج. ماشي XML. XML هذا. هذا الخروج. ما شاف انت درتهم ولا ولا؟ واش ندير؟ ها؟ هو اللي خرج هاي الكود الاخضر اللي راه. واش قصدك دور هي نومي؟ هذيك مش هي واش؟ ثاني كاين fichier جديد تقول راه XML. انا قلت له هو. راه عرفت بها راه XML واش؟ وين؟ هذا Vim ثاني éditeur Vim. انا قصدي روح كمل دوك شوف الجماعة كيفاش يديروا. ارجع ال fichier تاعك هذاك. هذا هو ال fichier. président هذه درت وحدك président كتبتها. انا كتبتها اكيد. كاش فاس président كتبتها. انا كتبها ايه. ماشي كويس. شوف هذا دير président يكتب واحد يكتب لك slash président. يكتب deuxième يكملها واحد. X تاع XML spécialiste XML. عارف شنو يدير؟ قلت انا غير قلت لك راه عارف بلي راه XML ولا غير fichier texte. Fichier texte. Tunisie ولا سيدي ولا عربي سعودي. يسموه ال fichier يسموه pays.xml اذا حبيت fichier .pays.xml. كي تاع tableau tableau كذا source. ال Prolog واش ال Prolog؟ ال Prolog واش تطلب عليكم غير خلاص. شنو باش تقول؟ شوف هذه كمان population وبعد article B. في الاول déclarit يخي ال XML version الاول خلاص déclarer يخي. Président فيها. ها؟ الدار في الدار يصل الاكسجين. اكسجين يعاونكم هاو gratuit في الشهر تخلصوا خلاص. Fichier corrigé ناه. ايه خلاص كتبناه. كلام بعد شوف هنا في لما باريس. ايه بعد في تاريخ ما ايه واش فهم في تاريخ تاع كل les informations تاع ال pays كيما le nom président déclarer. Toujours des éléments fixes déclarés. كيما في programmation يقول لك يجي داخل باش يجي visible هكذا خلاص. وديروا الجزائر وزيدوا المغرب تخلصوا زيدوا تونس راح نختار deuxième partie. تونس عندكم presque les mêmes informations تاع الجزائر. زيدوا غاب تحت. زيدوا سوريا وزيدوا l'Arabie Saoudite. L'Arabie Saoudite هي تشبه المغرب ماشي كاع ال principalité. زيدها برك. واش ديروا نتوما كي ديروا الجزائر والمغرب غاديروا copie الجزائر copie تاع الجزائر copie زيدوا دوك المعلومات تاع سوريا زيدوا ديروا copier coller وديروا المعلومات تاع تونس تاع المغرب تاع السعودية copier تاع المغرب بدلها زيدوا principalité 5 دقائق باش واش لا بس ما تخلص ولا دار زي اللي دي او هذه كمل شنو هذا؟ هذا Sublime. دعوة اكيد هذا هو اللي يعكس. دي صافي هذا الشيء كان فرق ما بين دينار الجزائري ودينار التونسي. هذاك ديزل خي دي تي، هذا دي تي خي دينار بين دي تي. حتى تونس ما عندكش المعلومة هذه. هاو انتم ديرون دينار تيكش يديروا الدول هذيك هادو زيدوهم دايرها وراه ماني دينار تي تي دينار تي تي دي تي دينار تي ما اسموش دي تي، هذاك الكود، هذا الكود هذاك هذيك la monnaie تولي تنحيه. تونس ما عندهاش كود. ما عندكش كود. ما عندهاش. تنحي الكود خلاص. واش هي لازم كود؟ واش قال؟ ما يقولكش وراه يديروا يسموه spécialisé. حجة يقول لك هذا ليه قد يكون راه يقول لك spécialisé. طيب شوية في 14 مليون واحد. لا أعتقد. prolog شنو نديرو؟ Par exemple هذيك. تقدر واحد. شنو؟ يتميز. ما في شيء. كيما خدنا copier coller، ناخذ دابا واحدة نديرو copier coller. شي intégrer ولا animal تقدروا بصح شي راسها حنا دوك نديرو concept صافي كاين la saisie. Troisième partie ندخل في ال process وين نزيد كيفاش نزيد معليش كسرت. بعد محمد كيف تشوفها ولا كيف ندير؟ فترة في شنو؟ نعم. هذه ايه قال لك تحفظها، احفظها على الشكل. سمع احفظها ودير لك شغل نسميها، احنا سميناها P point P اما ومن بعد شغل اللي يخرج لك fichier. ورا fichier انا لقيته من بعد. انت fichier بارك هذا. واش دخلت؟ هو هذا مكان fichier كيما كان. ايه كيما كان. سموني fichier. ايه. جيد. Normalement الحمد لله. ما تنساوش بلي السعوديه، السعودية عندها ال champ Z اللي هو plein symétrique. وفيه محمد بن سلمان. Les pays كان مش عندهم كان كود، كان عندهم كود في الجامعه، صح ما عندهمش. نشوفوا troisième partie عندي les participations، عندي طابلو تاع les participations. À gauche عندي l'année، وهنايا gauche au milieu هذا فيه des participations، les pays participants. نعرفها. À droite عندنا le pays organisateur، شكون هو اللي نظم كاس العالم. دوكا كيفاش l'information كيفاش تحطها؟ يعني ما باليش، يعني نزيد ندير زين، واش عندنا؟ ندير لها ولا شافت؟ ندير لها l'année تاعها ولا؟ انا ما شافتش. هي l'année ندير /année. لا، شافت في 1900. 1982. خلي هذا 900، لا 900. ايه، دير l'année. شو دير لها؟ année /année. ليش شنو l'année؟ قلنا l'information ديالها. Élément. يجي balise، معليش، شو الدور تاع l'élément؟ باش نديرو الدور تاع هذه l'information شنو هي؟ شنو هي؟ شنو année؟ Entre année /année ندير l'Espagne. Organiser. Organiser. Organisateur. Pays organisateur، بصح باش نكتبها. Pays. Pays organisateur. Organisation. Pays ORG. بزاف organisateur. Donc, entre organisateur /organisateur, ندير l'Espagne. Espagne. خلاص Espagne. ندير officiel، باش ندير كيف؟ ندير 1986. ندير l'organisateur c'est مكسيك. طيب، كيفاش نفرقوا ما بين دولة ودولة؟ Justement. هنا في. Organisateur. C'est bon, les informations. عندي حاجة. كيفاش نعرف أنا؟ هذه تاع ولاش؟ l'Espagne هذا كيفاش شي تاع واش؟ كيفاش تعرف l'Espagne هي تاع ليتوانيا؟ لازم نديرو. تاع ليتوانيا. ديروها كشغل. خاصنا balise. لازم نديرو balise. نديرو كاع في balise تاع. ولازم نزيد مع اسمها structuration. Structurer كل زوج مع بعض، واش تفهم؟ Édition.